قسما بالله، وما بعرف انه يعني رح يكبر هيك الموضوع. بعثت لليلى، قبلتني ليلى، فانا خرجت كلمتين كلمتين كلمتين، قلت له بالحرف الواحد، بالحرف الواحد، واكيد انكم شفتوها. قلت له يا عيب الشوم، مسكينة مسكينة سوريا جايبة رجال مثلك، مسكينة سوريا. اسمعوا، مسكينة سوريا، يعني أنا بتأسف على سوريا. شو سوى؟ وسكرت أنا ال live وحشاكم وحشا الناس اللي تتفرج فيا، بزقت له على منظره لأنه مو رجال. أنا هيك هيك أنا بلاقي شخص مو رجال ببزق له على منظره وبنزله هيك، يعني كنت. وسكرت ال live تبعي. قلت له يا رقاصة، لأنه بالحرف الواحد قلت له أنت لو في تونس، حرفيا حرفيا، وبقولها ولو يرجع بيا الزمن بقول نفس الشيء. يا جماعة أنا إنسانة ما عندي هيك وهيك إلا النفاق، هيك أنا.